السلام عليكم، وإن شاء الله تكونوا بخير وصحة رمضانكم. اليوم جيتكم بحلوة اللي هي حلوة المسيبحات، كامل تحبوها. ونبداو على بركة الله بالمقادير. بالنسبة للمقادير، دينا 3 تاع الكيلات تاع الفرينة مغربلين بطبيعة الحال، وزدنا لهم كيلة تاع دهان مذوب، بسيناهم مليح، مزجناه مليح مليح، ثم زدنا la vanille تاع ال sachet وحده، ومن بعد لميناهم بالمزهر حتى صبحت عندنا العجينة طرية وخليناها تريح. بالنسبة للحشو تاعنا، درت 2 كيلات تاع اللوز تكون مطحونه رقيقه، زدت لهم كيله تاع السكر ناقصه deux doigts، مبشور ليمون، حبه ليمون كامل، extrait de vanille تاعنا، نمزجو مليح. كل سيده هنا وشحال تدخلها من حبه تاع البيض، انا هنا دخلت لي 3 حبات تاع بيض، لازم تكون la farce شوية جارية. بعد ما la pâte تاعي ريحت، راني حليتها بالماشينه رقم 5 او 6. ملاحظة، la pâte تاعكم كي تحلوها حلوها بالمايزينا، وعمروا القالب تاعكم، ما تعمروش بزاف، ودخلوها طيب على درجه 180. ثم ها كيفاش كان الشكل تاعها وكيفاش طابت. اذا واش نقول لكم، المسيبحات لذيذة وناجحة 100%.